السلام عليكم حبابي. بون اليوم راني حندير لكم ان كيك او سيترون. بون سي كيك ديليسيو، على بالي بلي اللي ديرو يعجبها، باسكو انا كل ما نديرو ولا كل ما ندير كاش واحد يعجبهم. سادير فريمون سي اون روسيت فاسيل وبنين خفيف. تشربوا به قهوه، تشربوا به دو تي، فولي لوفخير à quelqu'un ou c'est-à-dire vous allez rendre visite à une personne تدورها. شوفوا لو مول اللي درتو انايا بور 2 œufs هذا هو. شوفوا بون بعد نشوف لكم لي ديامتر اكزاكت. هذا مول صغير تاعي كامل بلو بتي، يرفد غير 2 œufs. الوغ ديروا 2 œufs مع ان دومي فيغ. هاو لو فيغ انا كنت جوتيليزا 220 مليلتر. النص ديالو سكر. طلعوا السكر مع اون بانسي تسال مع لي 2 œufs اللي تكونوا جبتوهم من قبل. سي تري امبورطون طومبيراتور امبيونت لازم يكونوا، لازمش يكونوا سخونين بزاف، لازمش يكونوا باردين. ضربوهم مليح. شوفوا كيما تضربوا لا جينواز. شوفوا حتى يطلع الفوليوم جوسكا بلونشيسمون et doublement du volume. ومن بعد شوفوا رفدوا هذاك الزيته بتيتا بتي. راكو ديروا كيما اللي راكو ديروا في لا مايونيز، راكو ترموا في الزيت ديالكم بشويه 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 بشويه. سيوه ما راكوش رايحين تندموا، يجيكم هايل فريمون بنين خفيف مشمخ. اون ديري درتو له ان سيرو فريمون يلي خفيف ليجي ماشي حلو. بون من بعد عندكم لو بو دياورت. الوغ سوا ان بو دياورت ناتور، سوا ان بو دياورت à la vanille, soit au citron, soit parfumé à la banane. انا اليوم درت بانان. عبالكم المارياج تاع لي غو تاع اونتر صادير بانان و سيترون، والله العظيم سقوني سيوها وزالي بوار يجيكم ان غوت هايل. تقدروا ديروا نوار كوكو كانت، ما تتقيدوش. شوفوا واش عندكم في الدار. لا فريز شنو هي تاع لا فريز يجي شويه حلو، باسكو الياغورت حلو تاع لا فريز. بعد شوفوا نتوما واش عندكم في الدار ديروا. بون ما تنساوش حقا لا فاني. انا درت لا فاني في لو غاتو. ديروا لا فاني ليكيد ولا اون بودر كيما حبيتو. بون شوفوا انا دوكا نعصر هاد الحبه تاع القارص اللي عندي. بون ولا عندكم حبه كبيره واش عليه. شوفوا جو سيترون ما ترهبوش تقولوا اون فا غاتي الكاتو ولا درنا بزاف القارص، ولا حبه كبيره ولا صغيره بو امبورط. ليسونسيال انا هذا واش عندي وانا حنستعملها. داكوغ بونجور ما شيري سافا. روحي نورسي مع بابا دوك نجي. ريغاردي شوف جو de citron نديروه كامل. vous continuez de battre. وشفتوا درت هذا الجو de citron اللي كان عندي. بون ومن بعد شوفوا ومن بعد شوفوا نورمالمون انا هذه اللي معبرتها، هذه ترفد لي ان بو. دونك تاميزي لا فارين لازم تكون. شوفوا لو بروميير بو تاع لا فارين. بون نسيت تسمحوا لي ان باكي د ليفور. شوفوا افيك لا سباتول راكو تخلطوا يا خير، خلطوا مليح. بون شوفوا نزيدو لو دوزيام بو دو ياورت. نورمالمون قلت لكم انا هاديه يعني باسكو استعملتها بليزيور فوا وعلى بالي بلي ترفد ان بو. دونك ما كان لا نعاود هذاك البو راهو موسخ، جي با انفي ليوتيليزي. دونك على بالي ان شاء الله كونتيتي 2 بو دياورت راني دايره. بون شوفوا انا عندي دي شوفوا دي بيبي دو شوكولا بلون. راني حابه ندير شويه. شوفوا بيبي شوكولا بلون كلاسيك نورمال، شيتهم بالميزان. واش تلقاو سور لو مارشي ولا عندكم في الدار سي با بون. لي بيبي سي فاكولتاتيف ماشي شرط. وعندي دي كرامبيري على ميزون. شوفوا بون ابخي ولا عند بون على بالي بالك لي كرامبيري ما كانش هنا في الجزائر. جو سي با جي اوكين ايدي. انا كانوا عندي في الدار. ديروا دي ريزان ساك، دي زابريكو اللي تقطعوهم اون بتي مورسو ولا اون بتي دي. ديروا دي برونو. دبروا راسكم. انا نحب لي كرامبيري باسكو سون اسيد
وكم هاد لو غاتو بجو دو سيترون هاد لو كيك دونك فريمون سي يجي بنين يجي فريمون هذاك لو غو تاع لي زاغروم و لاسيديتي اي تو en même temps c'est-à-dire هو vanille citron وهذوك لي كرانبيري جايين روج c'est-à-dire ça donne des couleurs. نزيد شويه شوفوا ما جاونيش بزاف. انا نحب كل ما نقطع طرونش يجوا فيها. شوفوا درنا قلنا دو حنا خاطر نورمالمون سي 2 بو دمي ومن بعد شوفوا كل فارين شاك تيب دو فارين كيفاش كاين تجي ليجير كاين اون فارين اللي ساجير ديروا غير شويه تعقد لكم بالخف ساجير من بعد فا دورسير لا بات. شوفوا خلاص هكذا 2 بو دمي ما نزيدش هذا هو لو كيك. هذه لا كونسيستونس تاع لو كيك. بون كيما قلت لكم ان باكي دو ليفر شيميك تاع 10 غرام. شفتوا انا في لافان نحب نقطر هذاك السيترون ما تضحكوش عليا باسكو نحب في لافان هكذا باش بوغ اتر سور بلي يجي السيترون لي مون كيك. انا جادور لو سيترون فريمون. كنشوفوا لو يوزو خساره ما عندناش في الجزائر كاش اختراع باك نجيب لكم اليوزو ندير لكم دي سير باليوزو ولا ندير لكم دي زونترومي باليوزو ان شاء الله. اون بو فار ميم مخبز عبالك مخبز سافور اكزوتيك باليوزو ونوات كوكو يوزو ما نحكي لكمش على بالي اللي نغير فيكم حباباتي بصح والله العظيم ما نخليكم. توت فاصون جو في فير مون بوسيبل باش ندير لكم او موان 2 فيديو حتى ل 3 بار سيمين وهاد لي فيديو يكونوا فيهم دي ريسيت فريمون فاسيل بنان ومن بعد نتوما تاني اقترحوا عليا سادير انا جاكسبت لي سادير لي سوجيستيون تاع حباباتي واش سادير دي ريسيت اللي راهم في بالكم ولا كو حابين نديروهم اونصومبل اكتبوا لي في لي كومونتير وانا نقرا كامل ان شاء الله بربي لي كومونتير ديالكم. شوفوا دوكا ماشي جيسي نقول لكم علاش راني نخلط وبون ما تعاودوش ما ديروش بالباتور ديروا غير هكذا ماذا بيا لي غرومون كامل ما يكونوش بورطون شتو درت بال باردون سمحوا لي. شوفوا شتو تالمون قاعده نقسم معاكم نسيت روحي وانا قاعده نقول كومون كسا سفي جي با لابيتود ندير لي غرومون وهما سي با باسكو جي تاميزي لا فارين سي با دي غرومون سي لي بيبي دو شوكولا. شتو الانسان كيكون راسو ماشي عنده. سمحوا لي خواتي سمحوا لي. شوف خلاص سي بون نفرغ لو غاتو ديالي ونديرو يطيب. بسم الله. على بالي بلي لا بلوبار دونتر فو يحبوا لو كيك. كاين اللي رجالتهم يحبوا يشربوا به قهوه حليب صباح كاين اللي تحب تجوز معاه لو تي مع العشيه كاين بوغ اكومباني دو جو دو فروي ولا كوكتيل تاني فري ولا الوغ لا ولا حطيتوه مع موخيتو ما نقول لكمش بون سون الكول بيان سور حنا اوني دي ميزولمون هذاك موخيتو لو فري موخيتو سي ا باز دالكول حنا نو حنا نديرو موخيتو غير بالقاص كاش نهار يديروا لكم وليدي باسكو فرانشمون يديروا خير مني سي سا ريسيت هو اللي مولفها عنده اون ريسيت سهله مهله بصح بنينه كاش نهار نقولوا يديروه لكم موخيتو بيان فري كلاصي جيفري على مونت واش نقول لكم شهيتكم في الجنه. ها شوفوا هكذا وعلاش ماما انا ميشونت يا اخت دوك نمد البنت يا اخت هذا درنا به الكاتو دوك نمد البنت. شوفوا دوكا ديروا في الفور داكور